خاينة. عادي. ما بيصدقونيش لما أنا أقول إنه أنا عربية مسلمة. إيش بفكروا؟ بفكروني يهودية. الإسلام بريء منك. بس يا حبيبي يا مفتي الإسلام الجديد، إنه كيف بتقرر إنه الإسلام بريء مني؟ جيش الدفاع الإسرائيلي هذا هو الاسم، مش جيش الدفاع اليهودي. في جيش الدفاع الإسرائيلي بيخدموا يهود وعرب، مسلمين، مسيحية ودروز. في جيش الدفاع الإسرائيلي بيخدموا رجال ونساء، والنساء موجودات في جميع الوظائف ووصلوا لجميع الرتب. واليوم رح نتعرف على إيلا واوية. إيلا هي ضابطة في مكتب المتحدث باسم جيش الدفاع، معروفة ككابتن إيلا للجميع. وعلى فكرة إيلا واوية هي ضابطة وقائدة عربية مسلمة، واسمعوا منيح، على جنود يهود في جيش الدفاع الإسرائيلي. سمعتوا صح. تعالوا معي خلينا نتعرف عليها. عمر بكر טוב. בוקר טוב. מה קורה? בסדר. תגיד לי, אתה מגיע היום או שאתה נשאר לעבוד בצפון? בצפון. כן, אוקיי. איך מזג האוויר אצלכם? נראה לי גשם. גשם, טוב, בסדר. ואיך אתה מרגיש? יותר טוב. כן, יופי. טוב, בסדר גמור. טוב, אז נדבר במהלך היום, בסדר? בסדר. יאללה, ביי. يا هلا. واخيرا هلا. اسكر السياره ولا فيش حاجه؟ تعالي يا هلا. شو الاخبار؟ والله ذهب. كيف الحال؟ كله تمام؟ كله تمام؟ وين طريقنا هسه؟ لسه طالعين ليلات. موتساف يوتيوباتا اسم المحل اللي راح نروح عليه. اوكي. كون مركز لانه بدنا نطلع هناك على المناظر الحلوه. يلا خلينا نشوف. أنا إيلا عربية مسلمة إسرائيلية من قلنسوة. اليوم عمري 32 سنة، حاصلة على لقب أول في الصحابة ولقب ثاني في السياسة. لما أنا أكون بالزي العسكري أنا هون بصير مش بس مواطنة عادية، بصير العسكرية الصبية الشخصية اللي برضه بتدافع وبتحافظ عن أرض الوطن، بس بطريقة اللي هي مش بطريقة المحاربة. محاربتي أنا هي اليوم هي محاربة عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي أو عن طريق الإعلام. بحارب على كيف إني أوصل الرسالة الإسرائيلية للعالم وبالذات للعالم العربي. الناس صارت تعرفني أكثر قبل حوالي 2-3 لما كانت رتبتي نقيب اللي هي كابتن. بالضبط. فمن هون اجى الاسم كابتن إيلا. كابتن إيلا. على فكرة أنا فوتت يعني على الجيش بجيل 24 بعد ما أنهيت اللقب الأول، لأنه ما كانش عندي المعلومات هاي إنه أنا كعربية ومسلمة فيني إني أفوت على الجيش وفيني إني أتطوع على الجيش. لما كان عمري تقريبا 12 سنة كنتش عارفة مين أنا. الكتابة الأولى اللي كانت لإلي هي مين أنا، شو يعني انك تكون اسرائيلي، شو يعني انك تكون مواطن في دولة اسرائيل، شو يعني انك تكون عربي، شو يعني انك تكون مسلم. سألت كثير اسئلة داخل مين انا. بس لما انت بتكبر وبصير عمرك 16 سنة تحمل الهوية الزرقاء اللي هي الهوية الاسرائيلية، هون انت بتفهم مين انت هون بتبلش تفهم انك انت عن جد اسرائيلي. عملت بالاول بجيل 22 او 21 خدمه مدنيه. واحد من الشباب البدو اجى حكى لي إيلا انت فيكي انك تدخلي كمان على الجيش، ففيكي تعملي كمان اشياء اذا عن جد حابه لهالدرجه تحسي بوطنيتك الاسرائيليه. واجهت الاشخاص اللي شجعوني، واجهت الاشخاص اللي قالوا لي كل الاحترام، وواجهت اشخاص اللي قالوا لي ليش. شو كان جوابك لليش؟ مواطنة في دولة إسرائيل. أنا إسرائيلية وأفتخر. وأنا علشان إني أكون إسرائيلية وأفتخر أنا بدي أكون جزء لا يتجزأ عن طريق الجيش، عن طريق الأواعي والزي العسكري.
خاينة. عادي. هذه الكلمة باخذها أكثر عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي، على فكرة لحديت اليوم ما وصلنيش ولا أي مسج من عربي إسرائيلي بهذه الكلمة، بشكل عام عرب من دول أخرى. عدة مرات لما يجوا برضو كمان من العالم العربي يكتبوا لي كلمات مثل هالنوع ولا كلمات أخرى، فبيكونوش متأكدين إنه أنا عربية، ما بيصدقونيش لما أنا أقول إنه أنا عربية مسلمة. إيش بيفكروا؟ بيفكروني يهودية، تسميش حالك مسلمة، الإسلام بريء منك. بس يا حبيبي يا مفتي الإسلام الجديد، إنه كيف بتقرر إنه الإسلام بريء مني؟ هل أنت بتعرف شو أنا بعمل باليوم تبعي؟ طب ما أنا المصحف هيو حدك، حتى المصحف ليل نهار معاي، ما بقدرش إني أمشي أي طريق وأي خطوة من غيره. يعني ما بديش إني أجي أقول إنه هن جهلة، ما بديش، بتعرف إنه بالنهاية ما بديش إنه أجي أكون برضو أحط حالي بنفس المستوى تبعهن. قبل ما إني أدخل على الجيش كنت مفكر إنه الجيش هو عبارة بس عن جنود اللي هن مقاتلين ومحاربين، ما كنتش عارف إنه الجيش هو عبارة عن وظيفة، عن مهمة. شو سوى جيش الدفاع الإسرائيلي في سوريا؟ جيش الدفاع فتح المعابر لحتى يساعد كل المصابين، أغلبية المصابين من الحرب الأهلية. في كثير مصابين سوريين اللي كانوا هون وتعالجوا في مستشفيات إسرائيلية من سوريا، وهذا الإشي كان فخر لإلي، فخر إنه أجي أقول لهن أهلا وسهلا، أنتوا لسه موجودين هون في إسرائيل. عدة مرات رحت والتقيت فيهم وكمان هذا كان سؤالي، يعني حكيتي مع السوريين اللي تصاوبوا بسبب الحرب الأهلية؟ أحد الأشخاص اللي كانوا هناك حكوا لي أنا كنت مفكر إنه إسرائيل هي إسرائيل الدولة العدو تبعتنا، بس بنهاية المطاف اللي أجا وضمنا وساعدنا وعم بيساعدنا هي إسرائيل. ومين؟ الجيش. الإعلام مش عم بفرجي كل الحقيقة، علشان هيك هدفي ومهمتي أنا كإلا، كميجور إلا، ككابتن إلا، كإلا اللي هي نائب المتحدث باسم جيش الدفاع الإسرائيلي، كإلا اللي هي كمان مواطنة في دولة إسرائيل، كإلا اللي هي عربية ومسلمة في دولة إسرائيل وإسرائيلية. هدفي ومهمتي إني أفرجي هذه الحقيقة للعالم العربي بالذات. أهلا بالجميع. مثل ما أنتم شايفين اليوم أنا رح أنضم لكتيبة بردلاس، الكتيبة اللي بيخدموا فيها نساء ورجال، واليوم رح أنضم للقائد أرييل. تعالوا نشوف مع بعضنا شو بتعمل. مرحبا أرييل. شو الأخبار؟ בסדר. בואי ספרי לי, מה את עושה? מה התפקיד שלך באמת? אני מפקדת בגדוד ברדלס בחרבולות. אני אחראית פה על כיתה. אנחנו אחראים פה על... שנייה רגע. קיבלתי. חבר'ה, קוצר! מה קרה? אריאל, כן, הכל בסדר? כן, הכל תקין. עשיתי כבר שנה של שירות לאומי. לפני זה היה לי פטור מהצבא על רקע דתי. אני באה ממשפחה דתית, גדלתי בבית דתי, אני שומרת שבת. ואז החלטתי לשנות כיוון בעצם באמצע. החלטתי להתגייס. חיפשתי אתגר שהוא קצת מעבר. ראיתי חברים בבית הולכים לצבא, ראיתי אותם עושים דברים כאלה. אמרתי, אני גם רוצה להיות חלק מהדבר הזה. ומעבר לזה רציתי את האתגר הפיזי והמנטלי, ומה יותר טוב מללכת בעצם קרבי. שמואל, כמה אנשים יש פה? אחלה. חוליה לפתור, בואו, מילר, חן. אני חושבת שלאישה זה מאוד מספק לפקד על גברים, כי הרי קרבי, לפחות עד לא מזמן, היה דבר שרק גברים עוסקים בו, ולבוא בתור אישה ולפקד, כאילו לתת מעצמך ולהיות אחראית על גברים, זה בהחלט מספק, ואולי אפילו קצת מעלה את האגו. איך זה לבנים? בעיניי זה קצת כפה בהתחלה. אני הייתי בהתחלה מקית עירונים על כיתה של בנים,
אני חושבת שבהתחלה חלקם לא תפסו את זה בעין טובה, אולי זה קצת הוריד להם, אולי הם ראו בי כמשהו שהוא פחות, אבל אני חושבת שלאט לאט הם מבינים שהבנות יכולות לא פחות, ואם כבר הן מוסיפות לכל העשייה פה וגם לאווירה. אני לא חושבת שיש פה הבדל בכלל של דת, להפך זה בדיוק המקום להביא אליו את כל האנשים. אנחנו כולם חברים וכולנו באנו באמת להגן על המדינה שלנו ועל המקום שלנו, ולהפך, אני חושבת שבמקומות אחרים, מחוץ לצבא, כנראה שישימו לב להבדלים האלה יותר, במיוחד כאילו שאנחנו עם אותם מדים, אנחנו עם אותם דברים שאנחנו עושים כל יום, אותם תכנים, בסוף אין הבדל, כולנו אותו דבר. זה לא משנה אם אני מגנה על אימא ביישוב פה קרוב, או אם זה היה כפר, אני באה להגן על התושבים במדינת ישראל. אבל אני בהחלט מאמינה שעם מספיק עבודה קשה ומספיק רצון, בחורה יכולה להשיג כל דבר שהיא תרצה. مرحبا. سلام. اهلا السلام عليكم. مرحبا حبيب قلبي اهلا هلا، وسهلا. شو الوضع؟ شو الاخبار؟ تفضلي. حتى نقعد هون احسن. يلا. يا الله. ما يعني الجو نشوف شو وضع الرجيله اول شيء. كيف كان لك لحديت اسا؟ كيف شعورك بعد يوم من هالشكل؟ طلع دائما بحكي انه احلى شيء انه الواحد يروح ينام وهو تعبان بعد ما عرق، وهذا الشيء اللي انا بحبه بشكل عام. لما انت بالزي العسكري شخص وبالزي تبع او بالملابس العاديه بيقولوا شخص اخر، طلع ولا انا عم بحكي مع نفس الشخص؟ لا، انت عم تحكي مع نفس الشخص، بس في فرق واحد اللي هو لما انا اكون بالزي العسكري بحس حالي بني ادم اللي هو منضبط اكثر، اللي بخليني هيك احس انه عن جد انا كضابطه وكشخصيه بالجيش لازم اني امشي حسب قوانين الجيش، حسب روح جيش الدفاع وقيمه. لما بتصلي على البيت بتكوني لابسه زي العسكري، ولا قبل ما تصلي على قلنسوة بتكوني بالزي العادي؟ طلع هدفي اني اكون في الجيش، وبما اني اسا حكيت عن قيم واخلاق جيش الدفاع وروح جيش الدفاع، هو احترام الاشخاص اللي قدامي. اهل بلدي متقبليني وعارفين شو انا وكثير فخورين فيي. بالضبط، وفخورين فيي جدا انه انا في الجيش. بس لما انا اكون عارفه انه في اشياء معينه اللي ممكن تستفزهن، فالاحترام هو اولا. كيف عيلتك الاهل يشوفوا كل هذا الوضع؟ بكلمه واحده او كلمتين، اهلي جدا فخورين فيي، والفخر هذا ببين هسه لازم اسكت. خلينا بس يسلموا. هاي قهوة مثل ما لازم. سلم ايديك حبيب قلبي، سلم ايديك. بالاول هيك هاي بدها شفطة وبعدين هاي شفطة، بس شفطة. جنب. إذا بسأل أمك احكي لي عن إيلا، شو بتحكي؟ الله يرضى عليها، هي أول كلمة راح تقولها، راح تحكي متأكدة منها يعني؟ أكيد 100%. وأنا إذا هاي الكلمة مش موجودة عندي كل يوم الصبح وكل يوم بالليل، لإيش بدي أكون بهالحياة إذا هيك؟ المسار اللي أخذتيه فكرك شوي تقل عليها؟ اخترت طريق اللي شوي ضد التيار، بالذات في الفترة اللي كنت فيها أول ما دخلت على الجيش. من المفروض إني أثبت لها إنه أنا عم بعمل عن جد إشي اللي هو لنفسي، لوطني، لأهلي، وبالنهاية أهلي لازم إنه يكونوا فخورين فيه. وإسا بأكد لك 100% إنه أمي جدا جدا فخورة فيي. بالنهاية مين اللي أعطاني الرتبة؟ أمي أجت وأعطتني الرتبة. إسا يعني بعد الرتبة هاي تبعت الرائد، لما شفتي إنه أمك ما أعطيتك الرتبة، وين كنتي؟ هذا كان عبارة عن خيال، عن فكرت إن أنا بحلم. ما كنتش عارفة، ما كنتش متوقعة إنه بشي يوم من الأيام راح أوصل لهذه المرحلة اللي فيها أمي تيجي توقف معي وتعطيني. أكيد، وبكيت. بكيتي؟ طبعاً والله طبعاً. والوالد؟ الله يرحمه. الله يرحمه. بس الوالد ممكن أقول لك إنه كان فخور فيي. ليش؟ ما هذا سؤالي. أبوي الله يرحمه بس توفى، شفت إنه كان بسيارته الدفتر اللي بيكون فيه كل أسماء اللي أخذوا امتياز من رئيس الدولة. أنا أخذت امتياز من رئيس الدولة بال 2015،
هذا الدفتر كان مع ابوي اللي فيه صورتي وشويه شرح عني مين انا. كان ابوي يفرجي هذا الدفتر لاصحابه ويفتخر فيي انه انا بنته. بعد ما توفى بتصل فيي شاب من الكرم من يهودا والسامره، بقول لي ابوك الله يرحمه قبل ما يدخل على المستشفى وقبل ما يتوفى كان معطيني نمرة تلفونك على اساس اني احكي معك تساعديني واخذ تصريح. ايش معنى هذا؟ انت قل لي ايش معناه؟ هو فخور انه انا بنته، فخور بالاشياء اللي انا بعملها. مشتاقيت له؟ كثير اكيد. اكثر كنت حابه انه يكون معي في وقت ما ترقيت في الرتبه. كان حلم انه الرتبه تبعت الرائد تكون عباره عن عرس، لانه دخولي للجيش وانه استمراري في الجيش بالنسبه لي عرس، كيف بيقولوها ختونا كاتوليت. شو حابة تقولي له لأبوك؟ ضلك فخور ببنتك، فخرك لبنتك ما طلعش هيك علشان ولا إشي. تربايتك طلعت بتجنن، الإشي اللي كنت بدك إياه بنتك موجودة فيه اليوم. أبوي كمان دائما يعني كان يعاملني مثل هجيفر شلبايت. صباح الخير. صباح الخير. شو الوضع؟ ما أكلته؟ والله ذهب. شو الوضع؟ صدق شو إيلات ها؟ صبحنا بإيلات. والله قديش حلوة. على فكرة وين الأردن إياها هون؟ لقدام عندك السعودية وغاد عندك مصر. كلنا هيك دولة واحدة صغيرة وبتجنن. وشو محضرت لنا اليوم؟ حكيت مع جينيفر عم تستنى فينا في جسر ألنبي. رح أروح أصور معها كابتن إيلا ميجور إيلا وماكسيموم هناك انضموا معنا. يلا تمام؟ ليتس جو. ليتس جو. شربت قهوة ولا؟ شربنا بس بنشرب كمان ولا مرة بنقول احنا لا للقهوة. طب خلاص ممتاز. يلا خلينا نمشي. هل نقدر نقول انه انت اعلى رتبة في الجيش الدفاع الاسرائيلي كامرأة مسلمة؟ كامرأة عربية أنا أعلى رتبة في جيش الدفاع، وحالياً لأنه بوعدك إنه قريباً جداً رح يكونوا في كمان صبايا اللي هن بهاي الرتبة، لأنه بالجيش في كمان بنات اللي هن عربيات إن كان من كل الديانات المتواجدات في الجيش وبيخدموا في الجيش بتطوع طبعاً. وموجودات برتب اللي هن رتب عسكرية ورتبة ضابط. مرحبا. ايه زيوفي، شو الاخبار؟ كيف الحال؟ كله تمام؟ والله بتسافر. شو معلمتي؟ شو هذا تصريح دخولك المعبر. هذا تصريح وهي كمان لإلي لازم احطه على السيارة ولا كيف؟ خليه معك بايدك. يلا طيب جاي معنا ولا انا سيارة؟ اوكي يلا. اهلا بالجميع. اليوم انا وصلت لهون لجسر ألنبي لحتى نشوف كيف عن جد جنودنا بيتعاملوا مع الفلسطينيين اللي عم يعبروا من المملكة الهاشمية لإسرائيل او العكس. فخلونا نشوف مع جينيفر كيف هذا التعامل، لانه جيشنا هو جيش الإنسانية وجيشنا هو جيش الشعب. فتعالوا معي. جينيفر. اهلا. شالوم. شالوم. مرحبا. مرحبا. هلا تمام. شو الاخبار؟ والله يعني نشكر الله. هذا حلم، شرفتيني. حلم لسه موجودين. الله يسعدك. يعطيك العافيه. انك تكون قائد مش معناته بس انك تقود وراك الجنود لحتى يعملوا شو انت بدك وانك تقول لهم بس شو يسووا من ناحيه القاعده العسكريه ومن ناحيه الجيش. بل لازم اول شيء برضه انك يكون عندك شخصيه، لازم انك تكون مثال شخصي. انا باجي الصبح مثلا على القاعده العسكريه قبل بساعه من الجنود تبعوني لحتى اكون برضه مثال شخصي لإلهن، انه بنفع. مش مهم اذا الدنيا شتاء، مش مهم اذا في صيف، نحن موجودين هنا بساعات معينه لحتى نشتغل ونقدم الشغل تبعنا للدوله تبعتنا. ثانيا انك تكون قائد
مش معناته بس انك تقود، بل انت من المفروض انك تكون ابو، ام، اخ وصديق للجنود تبعونك، لانه بالنهاية الجندي جاي من بيت اهله، لما يكونوا عارفين انه ابنهن رايح على القاعدة العسكرية بدهم يكونوا متأكدين انه ابنهن رايح لعائلة جديدة. وهذا بالضبط اللي انا عم بعمله هون، انه انا اكون عائلتهن الجديدة لجنودي. بوكر توب. بوكر توب. ما قولي؟ لسه أنا ما تجيد لي مولد سلامتي متى أنا شيء مش يقعد له؟ أقول له نحن עכשיו חיכינו להיום כדי שנוכל לצלם בצורה יותר טובה. שאלה אם באמת תצליחו לצלם משהו במזג אוויר כזה, גם מבחינת הכתבה שהיא עושה. כן. טוב, אז אני תכף אנסה לתפוס אותה ותעדכן אותי לגבי הצילומים. סבבה. طب يلا باي בהצלחה. أهم شيء عند الصبح هو فنجان قهوتي وإنه أقرأ الصحف العربية لحتى أعرف وأشوف إيش عم بصير في العالم العربي، وطبعا من الصحافة العبرية بشوف شوي شو المواضيع اللي عم بيحكوا عنهن في العالم، وعن طريق هذا الشيء أنا بشوف شو المواضيع اللي بيحكوا عنها ووين أنا لازم إنه برضو أتوجه لأي صحافة، لازم أتوجه شو المواضيع اللي لازم إني أشتغل عليها أو أعملها، إن كان في وسائل التواصل الاجتماعي تبعت الجيش أو إن كان أمام المراسلين والإعلاميين اللي أنا بشتغل معهن، إن كان من الإعلام العربي خارج البلاد، وإن كان الصحافة الفلسطينية، إن كان الصحافة اللبنانية السورية. جزء من الأشياء اللي أنا بعملها بالذات لما أجي الصبح على المكتب تبعي لحتى أكون بتواصل مع المتابعين عبر وسائل التواصل الاجتماعية. اسمي جينيفر جوزير من قرية معليا بالجليل الأعلى، عمري 25 سنة، بخدم حاليا بقبضة معابر بوحدة أعمال التنسيق الحكومي في الضفة الغربية أي المنسق. اتجندت لسلاح الجو الإسرائيلي ب 2015، كنت محاربة بالقبة الحديدية، ومن هناك فتت كضابطة معابر بالمنسق. تطوع أنا وأخوي للجيش نابع من أول إشي حبي وانتمائي للدولة، إنه إحنا صغار أهلي كبرونا على قيم ومبادئ دولة إسرائيل، لهيك طوعنا أنا وأخوي لأنه نفوت الجيش وننطي للدولة زي ما الدولة بتنطينا. امرأة من مجتمع عربي إنه تفوت على جيش الدفاع الإسرائيلي لأنه إشي مش معروف، والإشي شوي حساس. كامرأة دائما بيكون المصاعب أكثر من الرجل، وأنا فخورة بالزي اللي أنا لبسيته، بالزي العسكري اللي أنا لبسيته، وفخورة إنه كل يوم أتصديع لداجل إسرائيل. عادة أنا بحب ألخص الحلقة، لكن اليوم ما في حاجة، لأنكم شفتوا بعيونكم القوة النسائية من جميع الأديان في الجيش الدفاع الإسرائيلي.